السلام عليكم. كانت المقابلة كانت شوية تعب علينا، الحمد لله يا ربي اللي qualification كاليفينا على النيجر هذوك، الحمد لله. بعدا كنا نساو الماتش هذاك، نخممو الماتش تاع الياسما اللي استنى فينا. Voilà، نشكر l'entraîneur، نشكر اللاعبين تاعنا اللي كانوا مدوا بزاف تيرا وعياو malgré التعب و malgré كلش، الحمد لله يا ربي. دوكا ننساو هذا الماتش، نخممو في ال prochain match ان شاء الله. Si عباك كان علينا تعب بزاف بزاف، الحمد لله يا ربي، حنا les joueurs مدينا à fond، الحمد لله. داك l'essentiel كي ربحنا qualification هي الصح ما voilà. واش تقول على الماتش تاع الماتش الجاي؟ الماتش تاع الياسما حيكون واعر بزاف بزاف، وين دوك نحضروا له في مع بالك مع l'entraîneur جديد هذا اللي راح يجينا، دوك نستناو دوك يدخل هذا، ان شاء الله نحضروا له bien ان شاء الله.